من فرنسا. فرنسا. هكا مزيان. هكا مخير، غير هو حطي التليفون، بقاي شاده في يدك، شوفي شي قرعه فيكسيه فيها وجلسي، شي قرعه الماء عامرة وتكي عليها، ولا شي مخده ولا شي مزود ولا شدك. باش ما اللي لقيتي تكي عليه. واخا سيدي. هكا مزيان. ها مخير مخير. السلام. ديري عا شي مخده قدامك، شي مخده، الله يرحم والديك. شو اسمك الله؟ سميتي امل. امان في الله. امان. سبحان. امان، شحال في عمرك؟ في عمري 31. 31 عام. فين ساكنة امال؟ قلتي في فرنسا. ساكنة في فرنسا. فين فرنسا؟ في مونبولي. اه مونبولي. انت شحال انت في فرنسا؟ 5 سنين دابا. 5 سنين، يعني ماشي قديمه. كاين الاوراق؟ عندي ديال اسبانيا، ما عنديش ديال فرنسا. المهم كاينين. هي مزوج ياك؟ تلقاو عندي جوج بنيات. ساكنين معاك؟ لا، كاينين مع باهم. مع باهم، مزيان. ما كيجيوش عندك؟ كيجيو عندي. امتى؟ كيجيو عندي في ال week-end، في العطله، في هاكاك، ولكن عايشين مع باهم بزاف. باهم في الالمان، عايشين في الالمان. يعني عايشين مع باهم بزاف. انت دابا عاد بوحدك؟ اه. مزيان، وشنو كديري تما؟ خدامه. باش؟ خدامه مع واحد الشركة ديال nettoyage. مزيان مزيان، وما مبلياش بعدا بشي كارو ولا شي شراب؟ لا لا، الحمد لله، ما عندي حتى بليه. الحمد لله. وكتصلي شوية ولا والو؟ كتصلي، مزيان. وهذا الراجل اللي ناوية تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ تبارك الله ما شاء الله. حتى ال 45، 46. ما بين وبين، عطيني جوج ارقام. ما بين l'âge ديالي حتى ل 45. من 31 30 حتى ل 45. حتى ل 45. وكيفاش هذا الراجل بغيتيه؟ يكون غير راجل تيخاف ربي. يكون راجل. يكون راجل وقاد براسو ومسؤول، ماشي شي واحد اللي يبقى جالس وانا نخدم عليه. صافي. الله يجعل شي بركه، اش بغيت نقول. ما عندك حتى شي شروط، شي مواصفات محدوده، حتى حاجه؟ لا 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 لا. وهذا الراجل اللي يكون في مكان؟ في مكان. يكون في المغرب، في اوروبا، في امريكا، في كندا؟ لا، المغرب لا، لا، المغرب لا. ها قلت يكون راجل، بحال المغرب ما كاينش الرجال. لا، ماشي هكاك، ماشي زعما ماشي. شوف، عاودي عاودوا لي الكلام وصافي. دابا انت لا، ماشي انا ما ماشي يكون راجل زعما. الله يرضيك، الله يرضيك، الله يرضيك، ملي تكونوا تهضروا حدوا الكلام. قلت يكون راجل وصافي، راه في المغرب كاين الرجال. كاين الرجال، الحمد لله. وفين ما مشيتي تلقى الرجال. دابا انت خليتها مفتوحه، يعني بحال قلت لك المغرب ديال لا، هو المغرب مال نخلعوهم. ماشي. واش بغيتي غير راجل وصافي؟ بغيتي راجل يكون في اوروبا، يعني خصني نكمل. اوروبا، اه. يكون في اوروبا. زيدي شنو اخر، ما تنسي شي حاجة اخرى ثاني. ما صافي. صافي. يكون في اوروبا، ولا ما كانش عنده الاوراق وكاين في اوروبا؟ نديروهم له، ماشي مشكل. لا، ماشي ديري لي خاطري، انا كنهضر معاك، انت اللي غتزوجي. واش ولا ما عندوش الوراق وكان راجل، اش ما نديروهمش له؟ نديروهم له. واللي في المغرب مالو؟ أه؟ الو. واللي في المغرب مالو؟ وما عرفت، كتشوفي دابا كيجيبوهم هنا وكيقلبوا عليهم وهادي تخاف. راه بحال حتى هذاك اللي في اوروبا غدير ليه الوراق ويجي المغرب ويخليه. اللي في اوروبا راه دوز المحاين وعرف بحق اوروبا وعرف شنو كاين، ماشي بحال هذاك اللي كتجيبيه من المغرب تيكون باقي حاسب اوروبا راه ما عرفت شنو هادي وهادي. بحال حتى هذاك راه نقدتي حتى الناس اللي نديرو في أوروبا النية تبكي عليهم. وصافي، نديرو غير كاين النية. الناس في اوروبا هنا ما عندهمش الوراق، تبكي عليهم الدم ساكن، فهمتيني؟ ونديرو كيتسنى النية، حاجة ماشي مشكل. اذا راه نديرو كاين. النية، ماشي. لا، انا شوفي، قولي لي انت اللي بغيتي، انا هكا نقول لك. كي قلتي بحال تقدر تلقى مع شي واحد في المغرب وتلقاه باغي المعقول بصح وراجل وكل شيء، ما فهمتي، ما تقدر كي قلتي انت ما كل شيء قريب عند الله. ما عندي ما نقول، انا هكا نسولك انت. دي الله يجيب شي ولد الناس وصافي. كي قلتي حتى هذا الكلام اللي قلتي حتى هو ممكن، فهمتي؟ يعني دابا واش نخليوها مفتوحة ولا شنو؟ خليها مفتوحه. حنا حيت ما عرفتش يقدر خليها، انا قلت لك، ولكن راه يطلع لك واحد في اوروبا بوراقي بجنسي، انا كنقولوا. بصح داكشي اللي كاين، الزواج نيه. واخا ماشي مشكل. امال 31 عام، ساكنة في فرنسا، عندك الوراق؟ ما عندك الوراق، ماشي الجنسيه؟ لا، غير الوراق. انت حكا قلتي يلاه عندك 5 سنين اوراق، مزوجه ومطلقة وعندها جوج البنيات، ما عندها تابليه، وبغات شي ولد الناس من 31 ل 43، ياك؟ 45. 45، 45، 43. المهم الا كان شي واحد مهتم بهاد السيدة يبان عندي في التعليقات. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ بسم الله على بركة الله. شوف حسابها، من حسابها. واش انت مصوره عريانه ولا؟ ما عرفتش، شي واحد قال له ويلي على مصوره عريانه، راه عندي جوج بنات. ايوا كيقول شوف حسابها، ما شنو حسابك؟ ما عرفتش انا علاش شوف حسابها، هذاك اللي بغيت نفهم انا علاش قال شوف حسابها. انا ما ما كاش دايرة فيه. ما دايرة فيه والو. اش داكشي كيصوني عندك تما؟ اش كيصوني عندي؟ ما كيصوني عندي والو. كتشوف حسابي؟ لا، كنشوف واحد ال message. لا، حساب عادي، ما فيه والو زعما. غير بنادم الله يهديه وصافي. ها واحد كتب لك عادي عادي، حسابها عادي. انا فقيرة، حسابي عادي، راه ما فيه حتى شي حاجة خايبة مقلة بالحياء. فين انا فين سارح وانت فين سارحه وكتهضري بوحدك؟ حنا دابا كنهضروا مركزين في اللي بغى يتزوج بهاد السيده، يكتب لي انا مهتم بها ولا انا بغيتها. يلا مهتم في فرنسا. نشوفوا هذا الراجل هذا، شوفوا هذا الراجل هذا واش غيصدق معنا راجل ولا واش غيكون راجل. السلام عليكم. السلام عليكم السي الفقيه. السيدة راه كنعرفها، ساكنة مع عراقي عراقي عراقي، راه كاين حداها عراقي. قول لها تدور لك الكاميرا، راه كنعرفها مزيان. الله يمسخ جبابك الكلب، انا غندور لك الكاميرا ورينا هاد العراقية العراقية وجه الكلب. تخلي دابا واش تيطلع اللي طلع دابا غادي يبدا يقول لك تيخلي الكاميرا ديالك، خلي لا، الكاميرا. حيت هو قال لك عراقي، هاد العراقي ما تيفهمش العربيه. ودابا هو كون كان راجل ما يطلعش يقول هاد الكلمه، فهمتي؟ راه قلت لك. اخويا ساكنة بوحدي، داري بوحدي، نوريها لك كامله. خليه دابا، شوف خلي دابا بغى يطلع، بغى يبدل الجو شويه، بغى يضحك، خليه، فهمتي؟ خليه دابا، راه قلت لكم راه الرجله قليله، وان كاع كانت هاد القضية كيعرفني. من ستر مسلما في الدنيا ستره الله في الاخره، يعني كاع وان كانت، باش تعرف الرجولة راه ما كايناش، فهمتي؟ الرجله راه ما كايناش، فهمتيني؟ الرجله راه ما كايناش، تقادات الرجله. وال live فيه 19000 طلع تقول، وان كان كاع كان داك الشيء تقولها في وسط ال live فيه 19000. كيكذب عليك، ما كاين حتى واحد، ما كاين لا عراقي لا سوري لا. دابا واش حنا تيقناه دابا عراقي؟ عراقي، لا حول ولا قوة. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي باغي يتزوج بالمعقول؟ يكتب لي في التعليقات مهتم بها. انا كنهضر مع اللي مهتم بها، اللي عارفها ما عجباش ولا ما بغاهاش ما يطلعش، ما نشوفش ليه كمارتو هنا. سيفتك ما طلعش عندي هنا. ما بغيتيهاش، عطا الله اللي بغاها. شي تكون كيف ما كانت، رزقها عطا الله اللي بغاها. ما كمارتك ما ارتاحتلكش كمارتها، ما تطلعش نشوف كمارتك، ما تقبلش عليا هنا. طلع انا بغيت الناس، انا اش كنقول لكم، اللي مهتم، اللي بغاها تبغيك جنيه ما تعتقك. طلع اخويا. على بشر باقيين عايشين معاه، يا لطيف يا لطيف. وقال لك حنا ما فهمتش انا والله ما فهمت. الرجل ترجلوا شويه، ترجلوا، الرجله راه صعيبة شويه، ترجلوا شوية صح. شكون اللي مهتم بهذه السيده؟ يكون في العمر ديالو من 31 ل 45، يكون ساكن في اوروبا، وتا ما كانش عنده الوراق ماشي مشكل. قالت لك محمد مهتم، طلع محمد. اش كتقراي انت؟ اش كتقراي؟ كيجيوني ميساجات ما privés. تقرايش الميساجات، خليك معايا الله يرحم والديك. سامك. سول واش متقوى الفقيه. هذا طلع، واش هذا نهبطوه من ال live بحال هكا. شكون اللي ما عنده من 31 عام للفوق، من 31 عام للفوق ومهتم بهذه السيده؟ طلع اخويا عمر. عمر لا ما كاينش. زيد، شكون اللي مهتم بها عنده من 31 عام للفوق؟ نشوفوا هذا السيد هذا، نشوفوا هذا السيد هذا. زيد طلع. الو الو الو، هذا ديال الشمع، هذا شي مشعوذ، هذا هبط الله ياك مشعوذين كثرتو. وتا شفت تيك توك اش دايرين؟ اي هاي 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 كثروا كلشي ولا بغى يولي مشعوذ، حتى اللي ماشي مشعوذ بغى يدير راسو مشعوذ. سامعكم. الو الو، كي كيلوك فمو بحال المراة. الو هبط وليدي، بغيت لك الحبوب في اللسان. شو غلقيالي مع حناك، وشو كي غلقيالي، شو. شكون اللي عنده من 31 الفوق كاين في اوروبا باغي هاد السيدة باغي يتزوج بها؟ يطلع عندي مهتم. بلاتي نشوفوا هاد يوسف. طلع يوسف، طلع يوسف. السلام عليكم. تاع كاميرا. مرحبا مزيان السي فقيه. بالعمامه شتك. ودابا انت صايق ولا؟ اييه. فين طلعتي معايا انت؟ لا بغا نتزوج بالسيده، علاش طلع؟ فين طلعتي معايا؟ لا لا عمر لا. وقف قاري قاري قاري. المرة الاولى هذه. قاري هاد l'autoroute، قاري هاد l'autoroute بين الحياة والموت. ولا راني في l'autoroute ما نقدرش السي الفقيه. هاكاك يلا دور تليفون دور. ولكن حاط التليفون بلاصتو ما تخافش، ها يديا بعيد ما مخالفش القانون. انت كدير national ولا international؟ انا كندير départemental بحال قلت 100 كيلومتر 200 كيلومتر. صافي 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 قريب. لازم نحيد البلوتوث باش تولي تسمعني. دابا كتسمعني مزيان؟ لا لا انت ما خدامش انت. هادو اللي كيديروا الطريق صعاب شوية، هادو اللي كيديروا الطريق صعابين شوية، القضية عندهم صعيبة. ما تنتيقش فيهم انا نهائيا. هادو صحاب الكاميوات ما كنتيقش فيهم، خصوصا هادو اللي كيدورنا في اوروبا ما كنتيقش فيهم. شكون اللي بغى تتزوج؟ بغينا طلعوا عندك 3700. اش بغيتي؟ سير شوفي الميساجات، شوفي المعقول، هضري معاه، ما كانش عاود يرجع عندنا. الله يعاونك. صافي. سلام.